نكون مخلصين غدا وجاي على بالي اشرب شيء، شو اقول؟ تدري شنو عدلها هسه؟ لا لا، بالسعودي بالسعودي. تبغي تعرفي؟ لا، تبين تعرفين ايش يبغى لها دحين؟ لما نجهز ونريد نطلع واني اشوفك بعدك ما مجهز، شنو الكلمة اللي اقولها؟ انا بس اخلص اطلع، ما لي علاقة بحد. okay، لما انا اكون معصب منك جدا ونتناقش في الموضوع، ايش دائما اقول؟ سمعتي حبيبتي؟ okay حبيبتي. لما اكون ضايجة من عندك وما مو عاجبني احكي وياك، شنو الحركة اللي اسويها؟ يا ايش قد اكرهها هاي لو تكون بالسيارة. لما ارجع من الشغل واكون تعبان جدا واقول لك ابغى اروح اتمدد بس 5 دقائق، شو يصير؟ انت تاخذها نوم ساعتين 3. لما اكون ضايجة واكون يعني مخبوصة ويا الاولاد وهيك، شنو الكلمة اللي اقول لك اياها لما انت تكون تحكي وياي؟ عوفني هسه، ما اريد احكي ويا احد، عوفني.